ازيكم؟ كل سنه وانتم طيبين. ايه يا جماعه الاسعار المبالغ فيها ديت؟ انا قريت كده سعر العلبه في المحل، ما بقيتش عارفه دوت سعرها ولا رقم السخن بتاع المحل نفسه. ابني كان مصمم يشتري العلبه ديت، وعدته ان انا هعمله زيها واحلى منها كمان. فعلا والله يا جماعه طلعت شكلها احلى، طلعت كمان طعمها احلى بكتير. تعالى اقول لكم ازاي انا عملتها. ودوت كله بنص كيلو دقيق، وكمان كان في كميه زياده، يعني هتعملوا العلبه ديت وكمان قد نصها بالظبط مره كمان. بجد خطيره. بص انا كنت عامله كده طبق على جنب شويه مشكلاه بالشوكولاته، كلوا كل الكميه اللي كانت بره العلبه. تعالى اقول لكم انا عملته ازاي. اول حاجه انا هحضرها 350 جرام من الزبده، والزبده تكون بدرجه حراره الغرفه. هي لو الزبده في التلاجة هنخرجها قبلها بساعه او بساعتين. عايزينها طريه جدا كده زي ما انتم شايفين. وهنضيف على الزبده 125 جرام من السكر البودر الناعم جدا، احنا هنطحنه بنفسنا في البيت، وكمان الخول عشان نتاكد ان هو ناعم جدا. هنبدا بقى ان احنا نضربه بالمضرب الكهربائي لحد لما لون الزبده يفتح جدا وتكون هايشه وتكون شبه كده كريم شانتيه زي ما انتم شايفين. اول ما توصل للمرحله ديت وكمان حجمها بيتضاعف هنوقف ضرب وهنبدا نضيف بقيه المكونات. هنجيب بيضتين، ونبدأ بقى اللي احنا نضيف بيضة بيضة تدريجيا. يعني نضيف أول بيضة، بعد كده نضربها كويس جدا، ما أول لما تختفي نبدأ نضيف البيضة التانية. بعد كده نضيف عليها كيس من الفانيليا أو ربع معلقة صغيرة من الفانيليا عشان بس نتجنب زفارة البيض. نبدأ كده نضرب البيضة التانية لحد برضو لما تختفي خالص ونتأكد ان هي اختلطت كويس جدا بباقي الخليط. هنبدأ بقى نضيف الدقيق، هنضيف 500 جرام من الدقيق، لكن برضو هنبدأ نضيفه تدريجيا. يعني مش هننزل بالدقيق كله كمية واحدة، لا احنا هنضيفه بس تدريجيا، ومش هنقلب كتير خالص في الخطوة ديت. احنا عايزين بس الدقيق كده يختفي مع المكونات ويتقلب كويس مع المكونات ونوقف تقليب. مش عايزين نقلب كتير عشان الجلوتين ما يتفاعلش معاه وينشف معانا في الفرن. عايزين بس هنا في الخطوة ديت يعني المكونات كده تختلط مع بعض مش اكتر. انا كده خلصت يعتبر كل كمية الدقيق. هو دوت كده القوام المظبوط اللي احنا عايزينه للبسكوت. تقدري بقى تشكلوه بالطريقه اللي انتوا عايزينها، يعني ممكن مثلا بمكنه البيديفور اللي هي القديمه بتاعت زمان، او ممكن بالقمع اللي انتوا شايفينه دوت بنفس الشكل. تقدروا تشتروه وتجيبوا كمان الكيس دوت وتشكلوا بيه البيديفور، او بالكيس اللي هو السيليكون او كيس القماش. بس انا بفضل الكيس القماش بيستحمل اكتر، وتعرفوا كده تملكوه احسن من اي كيس تاني. بصوا بقى يا جماعه، هنمسك كده الكيس دي الطريقه المظبوطه لمسكه الكيس. هنمسك كده الجزء بايدينا اللي فوق، ونخلي جزء بسيط جدا من البسكوت او من العجينه في الجزء اللي تحت عشان نقدر كده نشكله بسهوله ويطلع معانا مظبوط ونقدر نتحكم فيه، وتطلع كل البيديفور نفس المقاس. نحاول ان احنا نخليها كلها نفس المقاس، وده الشكل المفضل ليا للبيديفور. انا ممكن اعمل اشكال تانية كتير، لكن ده الشكل دوت بيكون السمك بتاعه بيكون رقيق وبيكون مظبوط جدا في التسوية، وبيكون كمان شكله حلو جدا. بس طبعا لو انتوا حابين تشكلوها بشكل تاني او شكل تاني انتوا بتحبوه تقدروا تشكلوه باي شكل انتوا بتحبوه، لكن المقادير هي لازم تمشوا بالخطوات مظبوطه بالظبط، لان المقادير دي يا جماعه بجد مظبوطه جدا ما فيهاش ولا غلطه. مش هنحط بيكنج باودر خالص في الوصفه ديت. بصوا بقى الشكل دوت، ده شكل الكمثريه، بس انا مش بحبه قوي لان اللي بيبقى حجم البيديفوريه بتبقى حجمها كبير شويه، وانا ما بحبش يكون حجمها كبير، بحبها تكون رقيقه اكتر. انا عملت بس كميه صغيره جدا منها عشان حبيت بس اوريكم شكل مختلف. بس انا بقى كنت سايبه كده جزء من العجينه عشان بحب اعمل شويه كده بالشوكولاته. هنضيف معلقه كبيره من الكاكاو الخام، وهنضيف كمان معلقه من الزبده. بس الزبده ما بانتش في التصوير وانا بحطها، علشان بس العجينه ما تنشفش معانا وتكون مظبوطه. لازم نضيف معلقه صغيره من الزبده او معلقه صغيره من اللبن، ونبدا بقى نشكلها بنفس الطريقه. بصوا يا جماعه بتتشكل معانا بكل سهوله. هنولع الفرن قبلها على درجة حرارة 180، وهنسيبهم من 12 ل 15 دقيقة بالكتير قوي. يعني مقاول على حسب بقى الفرن عندكم. مقاول لما تاخد لون من تحت خلاص تطلعوها تكتفوا بكده. ولو عايزينها تتحمر حاجة بسيطة جدا من فوق ممكن تشغلوا الشواية او ممكن لا، يعني دي خطوة اختياري كده بالنسبة لكم. لكن الافضل ما تشغلوش الشواية، واللون دوت بيبقى مظبوط جدا. بصوا يا جماعة بجد دايبة حلوة جدا بجد خطيرة. يعني امشوا على المقادير كده مظبوط هتطلع معاكم احلى بديفور ممكن تعملوه. هنبدأ بقى ان احنا نشكله. هنجيب شوكولاتة بيضة وشوكولاتة غامقة، وهنجيب كمان كده شوية مكسرات، ودي خطوة اختياري طبعا، مش لازم خالص ان انتوا ممكن تعملوها. بس انتوا لو حابين تعملوا اشكال مختلفة ممكن تعملوها. انا حبيت اوريكم بس كذا طريقة كده للتزيين. هنجيب بقى الشوكولاته كده في النص عشان نحاول ان احنا نلزق بيها البيدي فور بالشوكولاته البيضاء او بالشوكولاته الغامقه، اي حاجه لو عندكم طبعا مربى
ممكن برضو تلزقوا بيها البيدي فور. ده بقى الشكل اللي انا عملته، شكل الكمبيوترية دوت. مش محتاج خالص ان احنا نلزق فيه اتنين، احنا ممكن نزينه كده بواحدة بس. ودوت بصوا يا جماعه، مش لازم بقى ان احنا نضيف فيها كلها شوكولاته، لا انا بحب اضيف بس بجزء منها، الجزء اللي فوق دوت، ونحط عليه مكسرات، او ممكن مثلا نص كده البديفوريه زي ما انتم شايفين. وبرضك نحط مكسرات بسيطه جدا. يعني تقدروا تعملوا كذا شكل وكذا طريقه بنفس الشوكولاته اللي هي موجوده عندكم. بصوا يا جماعه شكلها بجد خطير. يعني لما تزينوها كده بالطريقه ديت محدش ابدا هيصدق ان انتوا عاملين نفسكم في البيت. اي حد هيشوفها هيفتكروا ان انتوا مشتريينه جاهز من بره، لكن بقى بيكون طعمها احلى كمان لو انتوا عاملينه بزبده طبيعيه او بزبده يكون نوعها كويس، بيطلع طعمه بجد حلو جدا. بص ده كده شكل تاني برضو من الاشكال دي كده، انا حطيتها كلها بالشوكولاته. بس انا بحب يعني ايه الاشكال اللي هي بتكون بسيطه، ما بحبش الاشكال اللي هي يعني بحب مثلا الشكل ده اكتر حاجه. بصوا انا زينتها كده بالشوكولاته، ما حطيتش ولا مكسرات ولا اي حاجه. بصوا الشكل ده يا جماعه خطير. بعد بقى كده ما الشوكولاته كمان نشفت عليها، شكلها كمان باين جدا. جبت بقى العلبه الحلوه اللي هي بتاعت البيدي فور ديت، او اللي هي مخصصه للحلويات، ورصيتها فيها كده زي ما انتوا شايفين. بجد شكلها خطير. يعني لما كانوا بره، اي حد ما كانش موجود في البيت في اليوم دوت وجي وشافها فاكر ان انا مشتريها جاهزه من بره. بس انا طبعا ما ينفعش انا اكون موجوده واشتري حاجه جاهزه من بره، لازم انا اعمل كل حاجه بايدي. وكمان بتطلع طعمها احلى، وبتطلع كمان مضمونه، وتكون كده البيت كله مبسوط وانتوا بتعملوا الحاجات اللي هي ديت. ومش لازم يا جماعه تعملوا كميات كبيره، ممكن تعملوا نص كيلو من كل صنف، يعني نص كيلو من البسكوت، نص كيلو من البيدي فور، نص كيلو من الغريبه. هيطلع معاكم كميه حلوه ومش هتكلفوا كتير، وكمان هتفرحوا ولادكم. يعني مش لازم تعملوا كميات كبيره جدا وتصعبوا على نفسكم. واشوفكم في فيديو جديد.